السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوف التمرين التصحيح ديال التمرين الثاني. إذا كما كتلاحظوا نفس لي زاستيس بالنسبة للتمرين الأول. إذا عندنا لاكو لاكو ديال لا فونكسيون اف و جي. إذا غنرسموهم نحاول نرسموهم هنايا. عندي او اي جي، عندي واحد ضربات اوبليك اللي هو y ايكال اكس كيمر من البوان 0 0 1 1. اذا 0 0 1 1 هذا هو ضربات y ايكال اكس. وعندي واحد دو طونجونت، هذه طونجونت هوريزونتال في البوان 1 1، وعندي طونجونت فيرتيكال. اذا ا droite du point 1 0 هو ديريجي فيغ لو هو. وعندي واحد ضربات y ايكال 1، واحد ضربات y ايكال 1. إذا عندي سي اف، هي لا فونكسيون سي اف طونجونت هنايا، وكتلاحظ انها هنايا اسيمبتوت تما غادي نقرب ليه. وبالنسبة للسي جي هي طونجونت وهذا اسيمبتوت سي جي. إذا من خلال الشكل اش كتلاحظ الدومين ديفينيسيون ديال اف هذا هو سي اف. domaine de définition de CF, il a un df égale 0 plus l'infini. وعندي dg شا كتساوي 1 plus l'infini. إذا par lecture graphique أول حاجة déterminer l'image ديال l'intervalle 0 plus l'infini. شا غيساوي إذا l'image ديال 0 plus l'infini كما كتلاحظ أن لا فالور مينيمال ديال اف شناهي؟ هي هادي، هي 1. لا فالور مينيمال هي 1. دابا 1 واش انكلي ولا اكسكلي؟ اش كتلاحظ ان 1 عنده اونتيسيدون شنو هو 1 هو 1 ها هو، حيت ليماج ديال 1 كتعطينا 1 و 1 انكلي دون هاد الانترفال هذا، دونك 1 داخله. الفالور ماكسيمال كتلاحظ انها مازال غادي بليس لانفيني، اذا جوسكا بليس لانفيني حيت لا فونكسيون كونتيني هنايا. وبالنسبه لليماج ديال G rond F, G rond F de 0 1 de 0 1. إذا أول حاجة اش خاصني ندير ليماج ديال 0 1 أونا F ديال 0 1 شا كتساوي ليماج ديال 0 1 كما كتلاحظ 0 1 لا فونكسيون كيفاش دايرة ستريكتومون ديكرواسونت، دونك شنو غتولي عندنا هنايا كونتيني و ستريكتومون ديكرواسونت، دونك تولي عندنا ليميت ديال اف لي اكس لوسو اكس طون فيغ 1 موان، وهنايا ليميت ديال اف لي اكس لوسو اكس طون فيغ 0 بلس 1 موان هي 1 وديال 0 بلس كما كتلاحظ ان الفوق هي بلس لانفيني. كل ما قربنا للزيرو من جهة اليمين ليماج كاينه الفوق، اذا بلس لانفيني. وباش نحدد دابا جي غون اف خاصني نحدد دابا الليميت، نحدد ليماج ديال، حيت دابا هاد جي غون اف شا كتساوي هي جي ديال اش ديال اف ديال 0 1 متفقين، و اف ديال 0 1 شحال هي 1 بلس لانفيني، و ليماج ديال 1 بلس ليماج ديال 1 بلس لانفيني كما كتلاحظ هي 1 بلس لانفيني. لا فونكسيون كيفاش دايره كونتينيو كرواسونت، دونك هي شحال هي الليميت ديال جي اكس لوسو اكس طون فيغ 1 بلس، و الليميت ديال جي اكس لوسو اكس طون فيغ بلس لانفيني اللي هي شحال الليميت ديال جي اكس لوسو اكس طون فيغ 1 بلس شحال هادي 0، و الليميت ديال جي اكس لوسو اكس طون فيغ بلس لانفيني كلما هي واحد حيت هذا اسيمبتوت هوريزونتال. دونك ليماج ديال جي غون اف دو 0 1 هي 0 1 نفسها. بالنسبة اف غون جي دو 1 بلس لانفيني دابا بالنسبة ليماج ديال بار لا فونكسيون اف غون جي ديال لانترفال 1 بلس لانفيني، دونك ايكال اف ديال اش ديال جي ديال
1 plus l'infini. La fonction g كما قلت لنا continue croissante. Donc اش يبقى عندنا f ديال اش؟ اذا عطينا هنايا limite de gx lorsque x tend vers 1 plus وهنايا limite ديال gx lorsque x tend vers plus l'infini. Donc égal f إذا 0 plus عطينا هنايا 0 1 plus عطينا 0 و plus l'infini عطينا 1 و f ديال 0 1 ديجا حاسبينها f ديال 0 1 هي 1 plus l'infini automatiquement égal 1 plus l'infini. إذا بالنسبة لي ليميت إذا la deuxième question calcule limite ديال f لx sur x tend vers 0 plus و limite ديال f لx على x sur x tend vers plus l'infini و limite ديال f لx على x moins f لx sur x tend vers plus l'infini. La limite de f lx lorsque x tend vers 0 plus. Donc automatiquement on a cf admis une asymptote verticale d'équation x égale à 0. Donc là quand x tend vers 0 plus à droite donc limite كتدخل فوقيا plus l'infini. وبالنسبة نزيدو limite ديال f lx lorsque x tend vers plus l'infini. Lorsque x tend vers plus l'infini limite ديال f lx tend vers plus l'infini. وبالنسبة لليميت ديال f لx sur x lorsque x tend vers plus l'infini شنو كتساوي هادي؟ دونك f لx على x. دابا هنا جيومتريكمون عندنا cf admet une asymptote oblique au voisinage de plus l'infini et ان ليميت f لx على x شنو عطينا؟ عطينا هو الكوفيسيون ديريكتور ديال لا دروات ديال لو كوفيسيون ديريكتور ديال لا دروات اوبليك اللي هو كوفيسيون مضروب اكس هو 1 دونك هذه عطينا هي 1 متفقين. وبالنسبه لليميت غنحتاجوها اف ليكس ناقص ا اكس واحد في اكس اللي هي ناقص اكس لوصو اكس طون فيغ بلس لانفيني. شنو عطينا دابا هادي؟ عطينا هو البلس بي ما كايناش هنايا اذا زيرو متفقين. دابا بالنسبه لليميت ديال اف لي اكس sur x moins f de x, lorsque x tend vers plus l'infini. إذا شنو كتساوي هادي؟ هي الليميت x tend vers plus l'infini. إذا عوضنا كعطينا هنا شنو كعطينا؟ ديجا plus l'infini وهادي زيرو. إذا ملي كتعطي لانفيني على زيرو كندير لانفيني فوا 1 sur زيرو هي لانفيني في لانفيني كندير ليميت ديال f de x فوا 1 sur x moins f de x. Donc on a plus l'infini, on dit 1 sur 0. On a le signe de l'hadi. On a quel que soit x appartient à 1 plus l'infini. Je vais te dire c'est f تحت لا دروات أي أن f de x في الحالة أي أن x كبر x فوق داك لا دروات فوق cf أي أن x كبر من f de x. équivalent أن x moins f de x كيفاش غيكون السين ديالها غيكون بوزيتيف. دونك 1 sur 0 بلس شنو عطينا؟ عطينا بلس لانفيني وديجا هذه هي بلس لانفيني فوق بلس لانفيني ايكال بلس لانفيني كار ان ليميت دو اف لي اكس lorsque x tend vers plus l'infini عطاتنا بلس لانفيني اي ليميت دو 1 sur x moins f لي x lorsque x tend vers plus l'infini عطاتنا 1 sur 0 plus donc égal plus l'infini fois plus l'infini عطينا هي plus l'infini. Deuxième question اللي موراها إذا بالنسبة لليميت ديال f لي x على 1 moins f لي x lorsque x tend vers 1. إذا لا عوضنا x ب 1 f لي 1 ديجا عندنا f لي 1 هي 1 هاي f لي 1 هي 1 إذا 1 على 1 moins 1 على 0 اوتوماتيكمون عطينا لانفيني. واش بليس ولا مو على حساب دابا اف لي 1 ديالي ما عندناش مشكل. بقى عندنا المشكل هنا اش كتلاحظ هنايا ان اف لي اكس انا سي اف فوق لا دروات ديكواسيون y على 1 دونك ان اف لي اكس بور تو اكس ابارتون ا 0 بلس لانفيني كتلاحظ ان اف لي اكس ديما سوبيريور على 1 دونك ايكيفال سوبيريور عفوا او ايكال 1 دونك ايكيفالون ان
1 moins f de x كيفاش تكون 1 moins f de x. إذا 1 moins f de x تكون نيجاتيف. متفقين؟ حيت الان هو حيت اف دي اكس ديما كبر من ان، اي ان ان موان اف دي اكس الا كانت اف دي اكس كبر من ان دونك موان اف دي اكس صغر من ان، دونك ان موان اف دي اكس نيجاتيف. متفقين؟ دونك والليميت ديال اف دي اكس لوسو اكس طون فيغ ان كتعطينا هادي اوتوماتيكمون هي ان. دونك ان على ان موان ان زيرو، ان على زيرو هي لانفيني، بما ان هادي نيجاتيف وهادي بوزيتيف دونك عطينا موان لانفيني. متفقين؟ ندوزو الكيسيون موراها. Limite de f ديال 1 moins cos x على x au carré lorsque x tend vers 0. إذا أول حاجة نحسبو الليميت ديال هادي، أونا الليميت ديال 1 moins cos x على x carré lorsque x tend vers 0. كنعرفوها هادي هي شحال؟ هي 1 demi. متفقين؟ et comme f est continu en 1 demi, est continu en 1 demi. Alors, automatiquement, non, limite de f de 1 moins cos x là, x au carré, lorsque x tend vers 0, عطينا f ل 1 demi. f ل 1 demi f ل 1 demi غنحسبوها. f ل 1 demi إذا f ل 1 demi تقريبا ما مطياش ليا. إذا في هذه الحالة إذا f ل 1 demi هي هادي عطينا بوان، هي هادي f ل 1 demi. إذا f ل 1 demi هي هادي، عندنا 1 2 3 عندنا تقريبا هي 4. هي 4 على حسب الشكل هي 4. حيت إلا جينا 1 دومي ليماج ديال 1 دومي غناخدو 1 دومي وغناخدو لا دروات فيرتيكال، نشوفها تاع السي اف، وغناخدو لابسيس ديال لوردوني ديال ديك لو بوان. متفقين؟ بالنسبة ليميت ندوزو limite de sinus 1 sur x fois f de x lorsque x tend vers plus l'infini. إذا عوضنا x plus l'infini كتعطينا 1 sur l'infini هي 0. دونك خاصنا نخدم بالسينوس تي على تي lorsque t tend vers 0. دونك ندير égal limite x tend vers plus l'infini ديال sinus de 1 sur x sur 1 sur x fois دابا قسمت على 1 sur x، إذا نضرب في 1 sur x اش بقى لي دابا هنا سينوس 1 sur x ها هي حطيت هنايا، قسمت على 1 sur x وضربت في 1 sur x، وغنضرب دابا في هاد f ل x. دونك هي شحال؟ إيكال ليميت x tend vers plus l'infini ديال سينوس 1 sur x على 1 sur x فوا هنايا f ل x على x. دونك هاي ديجا كنعرف ان سينوس تي على تي لوسكو تي طون فيغ بلوس لانفيني هي 1. حيت دابا 1 سور لانفيني هي 0، 1 سور لانفيني هي 0 نفس العدد هنا طون فيغ 0. دونك عطيك 1 اف لي اكس على اكس لقينا لي لوسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديجا قلنا انها هي 1 هو الكوفيسيون ديريكتور ديال لا دروات لا سيبوت اوبليك اللي هو 1. دونك 1 فوا 1 دونك ايكال 1 فوا 1 اللي ايكال 1 كار ليميت دو سينوس هاهي دو تي
على t lorsque t tend vers 0 égale 1. علاش درت t؟ ها هي limite de 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini قاعدين 0. دونك هذه غندير بلاصة t tend vers 0 متفقين؟ إذا limite de sin t على t lorsque t tend vers 0 هي 1. دونك 1 fois 1 عطاتنا هي 1. نكملو. إذا limite de gx lorsque x tend vers plus l'infini. إذا limite de gx lorsque x tend vers plus l'infini قلنا limite de gx lorsque x tend vers plus l'infini عندي asymptote horizontale donc limite automatiquement هي 1. وبالنسبة للlimite ديال 2 sur 1 moins gx lorsque x tend vers plus l'infini. إذا lorsque x tend vers plus l'infini limite de gx قلنا هي 1 1 moins 1 0 2 على 0 هي l'infini. واش positif ولا négatif غنشوفو السين quel que soit x appartenant à 1 plus l'infini. اش عندي في هاد الحالة جي اكس صغر من 1 جي اكس صغر من 1 ايكيفالون ان 1 موان جي اكس 1 موان جي اكس او موان جي اكس كبر من ناقص واحد واحد ناقص جي اكس كبر من زيرو. دونك بوزيتيف هادي 2 على زيرو شنو عطينا بليس هي بليس لانفيني هانت حيت ليميت ديال جي اكس لوس اكس طون فيغ بليس لانفيني كتعطينا شحال هي 1 و 1 موان 1 زيرو وديجا ان 1 موان جي اكس بوزيتيف دونك بوزيتيف على بوزيتيف هي بوزيتيف دونك بليس لانفيني. وبالنسبه لليميت ديال اف لي اكس موان 1 على اكس موان 1 لوس اكس طون فيغ 1 فاش فكرتكم هذه في لو نومبر ديريفي علاش حيت 1 هي اف لي 1 ها انتما اف لي 1 ايكال 1 دونك ايكال الليميت ديال اف لي اكس موان اف لي 1 على اكس موان 1 لوسكو اكس طون فيغ 1 وهذا هو لو نومبر ديريفي. واش كتلاحظ ان عندنا طونجونت اوريزونتال او بوين دابسيس 1 دونك في هذه الحاله كيكون امتى كيكون عندك طونجونت اوريزونتال لا كانت لو نومبر ديريفي في هذا الدابسيس ديال هذا البوين زيرو اوتوماتيكمون ايكالا زيرو. متفقين؟ اذا كنتمنى تكونوا فهمتوا التمرين. اذا لي تكنيك راه قص لكم عليهم مبغيتش ننقصهم حيت راك تحتاجوهم وما كتركزوش عليهم في القسم. اذا كنتمنى لكم التوفيق الى فيديو قادم ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.